ليش بالكردي؟ لان انا كردي، الله خالقني كردي، فلازم عندي جمهور كردي، لازم اخاطب. نعم، أنا ولدت في بغداد، وخطابي أتمنى الكل يحذو هذا الحذو، سواء من أهل بغداد أو اللي جايين، يحجون بخطاب وطني وكفاءات، لأنه هاي يعني مو صحيح للمجتمع مالنا او لبلدنا او لاجيالنا انه نصير كونتونات، الكرد للكرد والشيعة للشيعه والسنه، وجربناها. يعني هسه لو احنا ما مجربيها بداية 2003 ونريد نحكي بيها، لعله ما تقنع واحد انه تقول له لا، انا اريد احكي يعني موضوع الكردياتي اللي هو اقوى، يعني لان انا شعورا انه انا غبنت من الاخرين، او الشيعة مثلا يقولون احنا ظلمنا من السنه، مع العلم هو حاكم، يعني صدام هو كان حاكم دكتاتور وما يعترف بهاي الاشياء الا بقدر استفادته من عندهم. خلينا نكون واقعيين، لان اكو مناطق سنية هي متضرره، يعني ما بيأس. احنا خلينا نشوف الفضل، منطقة الفضل او منطقة يعني هو يعني دور خلينا نقول العظميه والسنة، مناطق تعبانة وحتى وظائفهم يعني.